طيب جماعة نكمل الاديشنال ساوند. هلا حكينا عن الاوبننج سناب. ايش هي الاوبننج سناب؟ بتكون في الايرلي دايستول. تمام، الايرلي دايستول اللي هي لما يعبي الدم الفيلينج. تمام، انا هيك حافظة دايستول فيلينج سيستول كونتراكشن. تمام، يعني ايش بتكون بعد الاس 2؟ الاس 2 وين هي؟ صراحة انا بنسى وهي شيء يعني سيء. الاس 2 حكينا بنهاية السيستول. اس 2 ثواني، نهاية السيستول يعني نهاية الانقباض. شو بعد السيستول بدي يجي؟ دايستول. الاوبننج سناب بتيجي بداية الدايستول، يعني هون سيستول، هون نهاية السيستول حكينا اس2، هون في بداية الدايستول. ايش بتكون هي وليش بتصير؟ بتصير عندي في الماتريال ستينوسيس. الماتريال بصير ايش؟ حكينا هو ماتريال ستينوسيس يعني متضيق، بس ايش فيه شوية مرونة يعني نسبيا. يعني لما يفتح فجأة عشان يسمح للدم ينزل من الاتريال للفنتريكل، الليفلت بتضرب بعضها وبتعطي هذا الصوت الحاد. تمام، الاوبننج سناب اللي هو وين حكينا؟ في بداية الدايستول. ليش في بداية الدايستول حكينا؟ انه الاتريال بيفتح الدم ينزل للفنتريكل، فلما فتح عفوا الماتريال بيفتح عشان الدم ينزل من الاتريال للفنتريكل، فهاي هاي الليفلت ضربت ببعضها واعطت هذا الصوت. كيف احفظه؟ نتخيل انه في باب حديد مثلا. هذا الباب الحديد يعني مسكر بس مش على الاخر، يعني مش مطبوق على الاخر بلغتنا مثلا لما نحكي سكر الباب مزبوط. فجأة بيجي حدا هيك بيدفعه بسرعة، ف وش اسمه، وبيسكروا كله على الآخر. أو مثلا بيكون الباب شوي مسكر بس يعني مسكر بس إحنا بدنا نفتحه، بس في جزء منه شوي مش مفتوح، فبيجي حدا بيدفعه على الآخر بيفتح، فبيطلع هذا الصوت يعني زي طقة صغيرة. فهيك الأوبننج سناب، إنه الماتريال فتح عشان ينزل الدم من الاتريال للفنتريكل، فطلع عندي هذا الصوت. تمام، هلا ايش الفرق بين الاوبننج سناب والاس 3؟ ليش انا فرقت بينهم صراحه؟ لانه الاس 3 كنا نسمعها بدايه السيستول، الاس 3 كنا نسمعها بدايه السيستول. بداية يعني نفس الاشي بالفلينج، وهاي بنسمعها بالايرلي دايستول. طب ايش الفرق بينهم صراحه؟ انه هاي باتش يعني الدم بينزل من الاتريال للفنتريكل فهو بيفتح، فانت بتسمع زي صوت طقه. هذا لو باتش، هذا بتسمعه بالبل لانه لو باتش اكيد. هذا بالديافرام، هذا بحكي لك فتح صمام متضيق اللي هو ايش؟ احكوا معي الماتريال ستينوسيس. هذا اهتزاز نتيجة اهتزاز البطين اللي هو اهتزاز احكوا معي الفنتريكل نتيجة دخول كمية دم كبيرة بسرعة. الفنتريكل دخلوا دم بسرعة، كمية كبيرة بسرعة، فاهتز. فالاس 3 هي اهتزاز للفنتريكل. الاوبننج سناب هي صوت الصمام، صوت الماتريال ستينوسيس. تمام ان شاء الله يا رب تكون وصلت. حكينا هاي اتس بيست هارد او هيرد بالديافرام. هلا الايجكشن كليك هاي من ضمن الادد ساوند. حكينا اوبننج سناب، هلا الايجكشن كليك. ايجكشن كليك وين بتكون بعد اس 1 مباشره في بدايه السيستول. يعني هون بتكون الايجكشن ثواني بس، ايجكشن هون بتكون ايجكشن كليك. طب ايرلي سيستول، طب واس 2 احنا وين حكينا كمان بنسمعها الاس 2؟ لا بالاند اوف سيستول، بالاند. طيب دقيقه، هلا هاي حكينا بنسمعها الاس 3 بالايرلي بالثواني ثواني. هلا الاوبننج سناب حكينا بنسمعها بالايرلي دايستول. تمام، والاس 3 وين بنسمعها؟ كمان بالايرلي دايستول، بس حكينا الفرق بينهم. بعدين الايجكشن كليك بتيجي بعد لا مش بعد اس 3 عفوا، الايجكشن كليك بتيجي بعد اس 1 مباشرة، بعد اس 1 مباشرة. يعني هاي عندي عفوا ثواني بس، هاي عندي اس 1 اللي هي بداية الكلوجر. يعني ايش؟ السيستولك صح؟ بداية السيستول، هاي بداية السيستول. بعديها عندي الايجكشن كليك، بعديها عندي الايجكشن كليك اللي هي هون بداية السيستول، هون كمان بداية السيستول. طب ايش او شو الفرق وليش بتصير بحكي لي في الكونجينيتال ديفورميتي يعني او عيوب خلقية، مثل ايش؟ ايورتيك ستينوسيس، بولمانيك ستينوسيس،
لما يكون الفالف لسه مش مرن، الضغط العالي في بداية الضخ، احنا حكينا بداية الضخ وين بنسمعها بالسيستول، بيفتحوا فجأة هذا الضغط العالي بيعمل كليك. ف ما بنسمعه احنا على فكرة بالكلاسيفيك ايورتيك ستينوسيس، يعني بالمراحل المتقدمة بالايورتيك ستينوسيس بنسمعه، حكينا صح بالايورتيك ستينوسيس وبولمانيك ستينوسيس، بس بالمراحل المتقدمة الكلاسيفيك لا، لأنه الصمام حكينا بكون مصلب كلاسيفايد ما بيتحرك. بس حكينا بدنا إننا نشرحها أكثر، اللي هي شو اسمها الإجكشن كليك. بس خلينا نشوف هون إنه هاي باتشد ساوند بيست هارد وين بالديافرام. ليش؟ لأنها هاي باتشد، هي راح تكون تختلف عن أس واحد، إنه هاي لو باتشد الإجكشن كليك هاي باتشد. They occur early in systole just after S1 in patient with congenital pulmonary or aortic stenosis. بحكي لي شوف الفيجر 4/21 بي، هاي 4/21 بي، اتوقع قصدهم هاي الإجكشن كليك انها بتيجي بعد S1 مباشرة. تمام. The mechanism similar to that of opening snap. Ejection click don't occur in classic aortic stenosis. حكيناها. تمام. نعيد يا جماعة. الإجكشن كليك هاي باشت ساوند وين بنسمعها بالديافرام أكثر إشي، وين تيجي بعد S1. يعني إيش بعد S1؟ S1 حكينا لب، بعدين دب S2، فهي بعد S1 يعني لب كليك، هي صوتها كليك، لب كليك دب. اللب S1 والدب S2، هي بالنص جاي كليك. تمام. حكينا أسبابها congenital pulmonary aortic stenosis وبولمانيك ستينوسيس. هلا ليش الكونجينيتال ابنورمال؟ مثلا انه الايورتيك فالف يا جماعه مثلا باي كاسبيد، يعني بدل ما يكون ثلاثي تراي يعني كاسبيد او تراي ليفلت صار ثنائي، فهاي كونجينيتال. عندك كمان الكونجينيتال بولمانيك ستينوسيس. عفوا انا قبل شوي حكيته غلط انسوا. هلا بدي احكي كونجينيتال بولمانري ايش، انه اعتبروني هلا بلشت فيها، انه تضيق بهذا البولمانري، تضيق خلقي. ايورتيك ستينوسيس المبكر اللي هو قبل ما يصير له كلاسيفيكيشن، مش حكينا ايورتيك ستينوسيس بعدين على مدى يصير له كلاسيفيكيشن، هاي بنسمعها باس1 صح ولا لا؟ الماتريال، عفوا الماتريال مش هي. ايورتيك ستينوسيس انه المبكر قبل ما يصير تكلس. عندي الباي كاسبيد ايورتيك فالف، انه الايورتيك فالف بدل ما يكون ثلاثي صار باي كاسبيد، هذا عيب خلقي. فهاي كل هالاشياء بتخلي انه هذا الصوت تاع الكليك يطلع. متى ما بنسمعه؟ ما بنسمعه لما الصمام يكون متكلس كثير، الفالف قاسي، يعني زي مثلا كبار السن، زي الايورتيك ستينوسيس بس بمرحله متقدمه، ما بيفتح بسرعه، ما في اهتزاز، ما في كليك. اذا الخلاصه انه الاجكشن كليك فالف يعني زي نحكي نص ضيق، يعني الكونجنتال بولمنري لما يكون في كونجنتال البولمنري هيك عامل في شيء ضيق، فراح يكون نص ضيق بس هو مرن، فبيفتح فجأة بعد، يعني بيفتح فجأة بيكون حاد وقصير وبيعطيني صوت حاد وقصير. تمام. بس والله هاي حبيت احكي. الميد سيستوليك كليك ار هاي باشت اند بيست هارد ات ذا ابيكس. تمام. الميد هاي مين؟ هاي ميد دايستوليك، الميد عفوا سيستوليك كليك. طيب نكمل. بتحكي لي داي بسمعها بالدايفرام. تمام. داي كير ان ماتريال فالف برولابس. ايش البرولابس؟ انه الماتريال فالف اللي هو على جهة اليسار برولابس، يعني بحكي لي شوف هاي الصورة انه زي رجع لورا، يعني ضخ الدم ورجع لورا فأعطاني هذا الصوت. تمام. فأعطاني هذا الصوت انه هو بيكون وين موجود؟ في نص سيستول، ميد سيستوليك، في نص السيستول. ليش حكينا بصير ماتريال فالف برولابس؟ انه جزء من هذا الصمام او الفالف ماتريال رجع للخلف برولابس داخل وين؟ الاتريال اللي هو اليسار، داخل الليفت اتريال. اثناء وين؟ قلنا اثناء الميد اللي هو سيستوليك. ولما يوصل حد معين بيعمل صوت كليك، غالبا بعده بيجي ميرمر متاخر في الانقباض اسمه الليت سيستوليك ميرمر. تمام. غالبا بعده ميرمر اسمه الليت سيستوليك ميرمر، ليت سيستوليك ميرمر. يعني تقريبا ان شاء الله انه هيك نكون غطينا. طيب هلا نروح نسمع او مش نسمع، نكمل الباقي اللي ضل علينا. بريكارديال فراكشن رب. البريكارديال فراكشن رب ايش كيف صوته؟ زي الخشوني،
فراكشن، احتكاك، خشونة، كأنك بتحك بورقة أو تسمع صوت جلد، يعني كأنك بتحكه بجلدك. تمام. ليش بيصير؟ بسبب إيش؟ بريكارديوم. البريكارديوم غشاء بيلتهب، بريكاردايتس. فالطبقات بتحتك ببعضها فأثناء حركة القلب، فبتطلع لي هذا الفريكشن رب. مميزاته إيش؟ أو بنسمعه إحنا بالديافرام، using the diaphragm. بحكي لي ممكن إننا نسمعه باي فيزيك، هو ممكن إننا نسمعه بالسيستول والديستول. ليش؟ لأنه ممكن المريض عادي يكون بريكاردايتس يعني، فبنسمعه. حكينا البريكارديال فريكشن رب اللي هو زي الخشونة، بنسمعه بالباي فيزيك، وبتغير مع وضعية المريض اللي هي varying the position of the patient. هاي varying in intensity over time the position of the patient، يعني بنسمعه تمام أوضح لما المريض يكون جالس ومائل للأمام. تمام. والصوت موضعي localized، يعني نسمعه في منطقة معينة. It's highly specific for pericarditis. هي من 35 ل 85 of cases. ننسى نكمل هلا البروستاتيك فالف ساوند، وصلنا للنيرفر. طيب بروستاتيك فالف ساوند يعني الميكانيكال هارت فالف اللي هو الستنت، هذول الفالف اللي بيزرعوهم كان make a sound when they close or open. The closer sound is normally أو closure sound normally louder. يعني لما يسكر الصوت رح يكون louder. Especially with modern valve the sound are high pitched with a metallic quality، يعني زي صوت المعدن. are often heard أو heard without stethoscope and may، ممكن نسمعها بدون stethoscope. may even be palpable، ممكن تحسها كمان. a mechanical material valve replacement makes a metallic أسود. بحكي لك إنه الماتريال فالف بروستيثيس بتعطي أسود معدني. تمام. الماتريال فالف لما نركب ماتريال فالف بروستاتيك ايش بتعطيني؟ صوت أسود معدني. ولما نركب ايورتيك فالف بروستاتيك بتعطيني أستو عالي. تمام. بتعطيني أستو عالي. يعني ان شاء الله تكونوا فهمتوها. ايش هو البروستاتيك فالف؟ اصلا هو صمام صناعي، حكينا بيركبوا الجراح بدل الصمام الطبيعي اذا كان في اذى. في نوعين رئيسيين، ميكانيكال وفي بروستاتيك. الميكانيكال هو مصنوع من معدن، البروستاتيك من أنسجة يعني ممكن بشرية حيوانية. طب ليش الميكانيكي بيعطيني صوت معدني واضح؟ لأنه مصنوع من مواد صلبة. حكينا يعني لما يفتح أو يسكر يتحرك اللي يفلت فيه، فهذا بيعطي صوت الطقة هاي. تمام. الفرق بين الماتريال والأيورتيك، الماتريال بيسكر مع أسون، يعني بداية السيستوليك فنتريكل سيستوليك. تمام. الانقباض للفنتريكل، لذلك الصوت المعدني القوي رح يكون مع أسون. أما الصوت بحكي لك الأيورتيك فالف بيسكر مع أستو. يعني شو مع أستو؟ نهاية الانقباض وبداية الدايستول. لذلك الصوت المعدني القوي اللي هو الأيورتيك رح يكون مع أستو.